تيتا يوحي بدي بايش أقدر كيف كومي نو أما سبوسك على لحمة يا كشك أوشيش بدي احط لك طحين. روح حطيه ما بدنا هذا الشيء. حطيه طيب أيوة يا حلو كثير. يا لك يا زلمة الروق ساكل هيك. أي بدك نعمل سمبوسك عجبني؟ أنا زوية وين ما تصنعوني بالضبط هذا زي زمنا بسكويت زمنا كرفس زمنا حبوط ما طلبت الجبنة. يا أنا حبوط أنا زي بنات شو بدك مامي كشك. بدك كشك بياض شو بدك بياض تسي بقى خاي قد ايه بده وقت؟ سيو يي أنا يلا حط الحشوة بلش. يا زلمة. أنتبه اوكي لكن بنحطها هيك يا ريمي. هيك يس يا شو؟ إت أحيان هيك شو؟ إت أحيان بدك بياض ولك يا ولك يا مامي بدنا نحشي هالسمبوسكات. زي طيب مش عم تزبط معنا يا زلمة. يس شو رأيك نعيط للتيتا تيجي تقلنا كيف نعملها هاي؟